ركز معايا عشان الملايين جايه، بس اصبر عليا. السلام. دلوقتي الراجل الخليجي كلمني قال لي ان هو جاي يمضيني على الورث بتاع جدي. واحد جاي يمسك لنا ملايين، ما ناكلهوش لقمه؟ لا ازاي؟ طب انت واثق في ابن مصر اللي انت جايبنا فيه ده؟ يا جدع بقول لك هايبر اكل. ايوه، يعني ايه هايبر اكل؟ يعني بالصلاه على النبي كده يا باشا، الراجل ده خليجي يعني متعود على الهوبر اللحم. يعني لو عاوز صينيه مليانه فراخ ولحمه موجود، كريبات، سندوتشات، ده كمان حدهم حلويات. يبقى هات لي من اللي عندك. هات. تقعد هنا ولا تقعد هنا؟ انا رايي نقعد هنا. يبقى نقعد هنا. الله، دلوقتي انت الراجل ده مال ايدك منه. هو الراجل كلمني قال لي بعد وفاه جدك انا جاي لك بالورق من الخليج عشان خاطر امضيك واديك الورث، يجيب اللي يجيبه. يا سلام. دلوقتي انا جايب كيسه صفرا نحط فيها الفلوس، كيس يبقى معانا كتير كده. انا جدي اللي توفى جاي ياخد الورث، انت جايب كيسه لمين؟ ما انا وانت ايه؟ مش واحد. ارحمك يا جدي. خد التليفون وانت نازل كلم الراجل الخليجي، وانت طالع هات لنا بيتزايا نص جبنه ونص جمبري. يا سلام. الله يرحمك يا جدي. يا خليجي بيه. يا خليجي بيه. ايوه. حبيبي الخليجي جاي من ريحه جده، بس عايز اطلب له نص فتح. يا فندم. يا فندم ايه بس انا كلام. انا مش عارف راجل خليجي وجاي عايز يتكلم في الشغل يا اخي. الخلايجه دول عليهم حاجات. الواد مشروط يالا، حاله مش عاجبني، مش شبه الخلايجه. مش ده جاي من الخليج؟ اه. يبقى ده اللي هيخليك مليونير. دي خلاص عليكي كلبه. شويه لحمه بقى، شويه هوبر، ها تبدا بيهم يومك. يا دان اللي دان الحلو نزل. ما الحلو للحلو. اتكتبت لك هتهيص وتاكل الحلويات. انا بس عايز اقول انت ما تقولش. الولد عايز يقول قال ايه؟ جايب شويه ورث وهيديهولنا يا باشا، هناخده. نجرسكو وكريب وفته ومعاها البيتزا الرانش. انا عايز وشك ينور. انا بس عايز اقول انت كلمه اسكت خالص. انت كمان كل ياخدي كمان. انت كمان بحب الفراخ. افتح بقول. انت كمان. الواد ممسوس يالا هفتان مش شبه الخلايجه. انا شكيت اكون صومالي ولا حاجه. بس برضه نغذيه، ما هو ده دقش الاكل المصري. يا لازم. احنا بابن مصر وده هايبر اكل. كنت مني بقى انت كمان بتاكلي خلاص. بتاكل. انت اول مره تيجي مصر صح؟ شويه بيتزا عجبك؟ حته رانش. لوتي يا لا الاكل عاجبك ها؟ يا اختي كلمه تاكلي. كلمه اجيب ملايين. انت كمان. خش عليا بالصينيه اللي هي ده الحمام المصري. عارف الحمام اتزاجل؟ اخر حمامتين اتزجلوا من قدامنا، رحنا مصطادينهم. سلام. مش هتلاقيهم غير فين؟ عند ابن مصر. وده هايبر اكل. ايه ده انت جايب رغيف فاضي؟ رغيف فاضي ايه؟ ده رغيف كله خير يا سيدي. ناسي يا اختي كمان. مش انتوا عندكم في الخليج بتلاقوا الحاجات دي؟ بص الفرخه اهي انت والكفته اهي. واحد اتنين جت الاكل بتاع ابن مصر حكايه، والمشويات خطيره قوي. بس الواد الخليجي ده مش عاجبني، شكله معضم، كانوا بيسحلوه هناك. انا بس عايز اقول انت تاكلي تسكتي. انت ما تقولش، انت تاكل تبلع تبقلص تديني الورث. بص دي بقى، دي حلوه دي على دي. ايه ده؟ ايه الصوت اللي انا سامعه ده؟ ده صوت نويح. الله يا حمام بتنوح ليه؟ فرجت علينا اللي بياكل. انت كلب حب الحمام. انت تاكل حته انا ادي له حته. انت كمين. انا بس عايز اقول يا سيدي خد البيتزا وقول، وابقى خد الباقي وانت ماشي. والله يا جماعه ما كانش له لزوم خالص اللي انتوا عاملينه دوت. يعني بيتزا وفراخ وحمام، ده صح؟ حمام وكفته ما كانش عندنا الكلام ده هو في البلد. ايه ده؟ بلد؟ هو انت مش من الخليج؟ لا انا جاي عشان الشقه اللي ورثتها من جدك اللي في الدور ال 12. الورق مقدم للسيد محمد حلمي ميمي السكري. العب يا سكري. سكري مين؟ انا ما اسميش سكري. انا ما اسميش ميمي اصلا. ميمي ده الشهره. انا محمد حلمي بس. هو اللي موجود عندي في المستندات كده. الشقه في الدور ال 12 مساحتها 50 متر في فم الخليج. فم الخليج؟ بس عايز اقول لكم على حاجه. جدك الله يرحمه ما دفعش الايجار من 6 سنين، والناس حالفين لو ما دفعتوش هتتحبسوا. يعني الشهر ب 1000 جنيه في السنه 6 سنين. ده انت هتتحبسوا. يعني انت مش من الخليج؟ لا انا ابني مصر. انا ضد الكاس. انا عارف دي
في منها تحت واحده كانت معدن، انا خدت بالي. ومن هنا مسنونه. ايوه ايوه. واحد عمال تاكل في بيتزا وفراخ وانا ابن مصر وانا هايبر اكل. وميمي السكري ده انا هعصرك يالا. تعالى يا ابو سره، تعالى اقشرك يالا. انا هنا يستاهل عشان اللي عمله. حساب؟ لا يا حبيبي ده تروح تديه لابن مصر اللي نايم ورا ده. انا رايح فين؟ انا قاعد في فم الخليج عند جدي، الله يرحمك يا جدو.